السلام عليكم، معكم طارق صاحب صفحة عربي في الغربة وقناة يوتيوب عربي في الغربة. ان شاء الله راح يعجبكم هذا الفيديو. راح نديروا تشوفوا اسعار السيارات في الولايات المتحدة الامريكية في منطقة الصابانة. هذه سيارات مستعملة كيما هذه مثلا اكيورا، هذه من 2005 دير 5850 دولار، يعني بالدولار امريكي. هذه 2013 9850. هذه تيغوان 2010، راكم تشوفوا نخلي حتى نقول لكم السعر، راكم تشوفوا شحال. هذه GMC 2005. حنا رانا نبداو بال كش يقولوا لهم هذو ال van ال SUV كبار، راكم تشوفوا شحال. راني نصور ان شاء الله بكي خليني نصور او ما يخليني، c'est كيما يقولوا la pub. شوفوا هذيك البيام هذيك شحال دير. من بعد نروحو للطوموبيلات صغار، المهم طلع خفيفة. هذه البي ام X 1 2.6 injection 11250 2014. هاكو تشوفوا لمحة خفيفة، يعني باش نخرجوا من مواضيع التأشيرة والهجرة والغربة. راه كاين بزاف طوموبيلات تما لازم ندير هنايا فيديو شغل هكذا. راكم تشوفوا السعر، راكم تشوفوا le prix. كاين ناس بزاف تحوس تسقسي. المهم كل بلاصة وكيفاش. هذه سافانا تويوتا، هذه شغل هيليكس بصح ماشي هيليكس، كاش هيليكس. هاي بي ام 2012، هاي بي ام 2013. باش واحد يحب يجي touriste ولا يحب بورتو ولا يحب يشري ولا. ها تشوفوا هذه ليكسوس هاي المرسيدس، عشاق المرسيدس، هاي عشاق المرسيدس دايرينهم شغل par ordre. الله اعلم. مرسيدس 6850. نتوما ديروا حسابكم ال change تاع الجزائر، ال change تاع البنكه وتاع برا. هاي 2002 غالية، ما علاباليش علاش sport. هاي البي ام هاي النيسان. المهم طوموبيلات كاينين. هاي الفولكس فاجن جولف. انا ما نعرفش طوموبيلات مليح. هاي الانفينيتي 2006 5995. هاي الفولكس فاجن جيطا، هذه جيطا GLE، واش معناتها كاع GLE؟ كاين فاميليا انا حتى تشري. هاي النيسان sport 9000. هاي هوندا 2007 6000، غير قول 6000. هاي تويوتا، هاي ساتورن، ساتورن رخيصة. هاي فولفو، هاي الهيونداي. هذه راه ما نعرف اسمها الماركة هذه، ما jamais شفتها هذه. تركب غير انت وصاحبك ولا انت ومرتك ولا انت وخوك ويماك. هاي عشاق البيام 2007. هاي اللي حاب نشوفها. هاو اسمو الا حبيتو تشوفوا عليه ولا في ال site تاعو. المهم هذه هي. هذه بعض السيارات يعني نزيدو نروحو من هنا الحقيقة. هذه نيسان 2013 8995. هنا راني نشوف شوية les prix شوية غاليين يعني، ممكن تلقاهم رخاص كي واحد يروح les enchères ولا يشري في كاين واحد les websites يعني، ممكن ولا تروح هذوك les sites اللي يمدوا ال offre شغل تسوم. ايه كاين وحده قديمة بزاف. هذه شحال قديمة هذه، شوف. المهم رانا وريناكم الاسعار. هذه جولف ولا بولو ولا على بالي 2012 7850، على بالي شنو هذه جيطا. هذه هي. المهم هم الكرارس، ها هو الخير كاين، اللي حاب يشري اللي حاب يعرف السومه. الله يعاونكم. السلام عليكم.